غير صالح. كتمشي لك لاكارت مير تولي ليكرون نوار، تولي مشاكل، يعني البيسي الله يرحمو. المهم حنا باش نتفاداو هاد الفترة هادي ويبقى البيسي أطول مدة ممكنة إن شاء الله، نقومو بهاد العملية إن شاء الله. فكيما تتشوفو هادي طبلة درتها للبيسي ديالي، نقدرو نقولو طبيعية 100%. فالعود موجود، كنلقاو طيح في الزنقة كنهزوه، بحكم أنه النجار كاين قريب مني كيكونو شي قطع ديال الخشب بغير ميرا، فكناخدها من عندو تنستعملها بطريقة، وتنستعمل هادو تيتشراو لا دير شي مجر تدير هادو سوسون دي غاي، كيتسموا دي غاي، هما باش تجلس المجر داك لو ديالو. المهم فجاتني فكرة انني نلصق لي غاي مع هاد جوج بلانشات، وكنعبر هاد لا ديستونس من هنا لهنا، هي اللي من هنا لهنا، وكنزيد لي غاي ودابا وكنحط بيسية على هاد لي غاي هادو هكا. والحل الثاني اللي هو ان شاء الله كيبان ليا غادي يساعدنا ان شاء الله على اننا البروسيس ديالنا يبقى بحاله جيده، فهاد الفرفاره كيما تشوفوا ها هي من هاد الجهه، ومن الجهه الاخرى دايره هكا 12 فولت، تخدم ب 12 فولت. وحنا كنعرفوا بانه الكابل يو اس بي او لو بور يو اس بي تيعطينا 12 فولت. يعني اشنو درنا؟ عندنا هاد البواط داليمونطاسيون تيكون في لي بيسي ديال لي بيرو، مثلا شحال ما تتخسر ليه الموتي سونطرال، تخسر ليه هاد البواطي داليمونطاسيون كيرميه. حنا قلنا نستغلو هادشي اللي عندنا، فخديت هاد الفرفاره هادي اللي كتكون هنايا، كتكون بحال هكا لاصقه هنايا، فخديتها وقطعتها عند هادو الكابل كيما تشوفوا اسود واحمر، يعني احمر هو البوزيتيف والكحل هو النيجاتيف. اها. وفي نفس الوقت خديت ان كابل يو اس بي كيف تشوفوا، فهذا تيكونوا دي كابل ديال الشارجور او ديال امبريمونت يو اس بي او شي حاجه، المهم تيخسروا لنا، فما رميوهمش. غير هو خصنا نلاحظوا بانهم كيكونوا فيهم 4 الخيوط، كاين الابيض والخضر والحمر والكحل. فهنا كنجمدوا الخيط الابيض والخضر، كيبقى لينا الاحمر مع الاسود، كنرولييو، كنربطوا هذا الكحل ديال اليو اس بي مع الكحل ديال الفونتيلو، والحمر ديال اليو اس بي مع الحمر ديال الفونتيلو. فهمنا؟ وكنحصلوا على هذا الشكل هذا، كانه عندي فرفاره يو اس بي فونتيلو تيب يو اس بي. فوالا. كنزيد هنايا على مون سيبور اللي تيكون تحت البروسيسور بحال هكا، كنوضعها هكا، كندير ديفيس هنايا، ديفيس باش نفيكسيها، وكان برونشي هاد اليو اس بي مع لو بور يو اس بي ديال البيسي عندي بحال هكا على الطريقه هادي. فوالا. بسم الله. يلا بركة الله. كيف تتشوفوا في الفريق الطور تعطيني البرودة، تكون البيسي محطوط عليها، وهاد البرودة تطلع البروسيسور، تتعاون الرادياتور اللي كيكون ديجا في الجنب، تتعاون وتعطي شوية البرودة، يعني تتبردو، بحكم أن هاد العام كيف تتشوفوا درجة الحرارة مفرطة جدا، فما فيها باس حتى البيسي تا هو طلعو فيه شوية ونعطوه شوية البرودة ديال الفرفرة، حيت كيما تيقهرنا حنا الصاد، حتى هو مسكين تيقهرو الصاد. يلا نتمنى ان هاد الفقرة هادي تكون نالت اعجابكم، وتشاركوا معنا بوفر وبكثرة في هاد القناة اللي، وكنحاولوا كيف تشوفوا كنحاولوا بادوات بسيطة اننا نعلموا ان شاء الله، كما تنتعلموا نعلموا.
العلم اللي تنتعلموه نعطوه للناس في طبق من ذهب. هادشي كاملو باش نمشيو على المبدأ اللي كيقول خيركم من تعلم وعلم. خوكم عدنان، متنساوناش ديرونا ديما في البال، شجعونا، ما يكون على الخير، غرام ديال المشكل مكاينش، ديما مراكش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.